البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كلشي بخير هاني؟ الله يحفظكم ليا الغاليات ديالي، الله ينوركم ليا. اليوم يا الحبيبات ديالي راني جيت بغيت ندير معكم واحد الحليوه راه غزاله بلا فران، كتجي يا سلام. اللي كتعجبو الكوك الحلوة ديال الكوك انا كتعجبني وكنحماق عليها، وهداك الشيء علاش بغيت نديرها وقلت نشاركها معكم. الله يحفظكم ليا وان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير يا ربي. ورا الصيف هذا واش خرجتوا، واش تبحرتوا، واش درتوا شي شوية؟ ايوا الحمد لله على كل حال يا ربي، تحفظكم ليا يا سيدي ربي. وان شاء الله الرحمن الرحيم غادي نوريكم هاد الحليوه والمقادير اللي كاينين فيها، وان شاء الله الرحمن الرحيم باذن الله. ما تنساوش ديروا لي like و abonner وتدعموني وتفرجوا يا البنات، الله يسهل عليكم. ان شاء الله الرحمن الرحيم غادي نوريكم هادشي اللي كاين وشنو اللي كتحتاج هاد الحلوة هادي. هاد الحلوة يا البنات كتحتاج جوج معلقات ديال الزبدة، ها هماك جوج معلقات ديال الزبدة ومعلقة كبيرة ديال النشا، وواحد المعلقة ديال الحليب بودره، وكاس ديال سنيده. هاد الكاس راه العبار ديال العنبه، وعندي زليفه ديال الكوك. ها هي البنات زلافه ديال الكوك، الا كان رقيق الا كان غليظ كطحنوه، الا كان رقيق كتخلوه في القياس ما يكونش بزاف. وعندي جوج كويسات ديال الحليب ها هماك، وغادي نخلي منهم واحد شوية باش غادي نخلط هاد النشا هذا. وهاد الكوك اللي كاين هنا راه غادي نمرغد فيه هادوك الكويرات، كنكركبهم فيه بحال هكا باش يكونوا مرشوشين من الفوق بالكوك. الله يحفظكم ليا. ان شاء الله الرحمن الرحيم غادي نبداو على بركة الله. كناخذوا يا البنات واحد الكاسرونه بحال هكا وكنديروا فيها هاد الزبدة هادي، راه كتجي غزاله هادي، راه كتجي فنه. ان شاء الله الرحمن الرحيم تعجبكم. غادي نديروا هاد الدوب ان شاء الله الرحمن الرحيم باش نديروا فيها الكوك ديالنا. ايوا من بعد يا البنات ها هي راه هنا كتذوب لينا هاد الزبدة، تيذوب جوج معالق ديال الزبدة مزيان. بحال هكا. ودابا غادي نزيدو داك الكوك، دابا غادي نزيدو ديك السنيده، ديك الكاس ديال السنيده، وقفي درتي ليا الظل. دابا يا البنات درنا الكاس الاول ديال الحليب وهذا الكاس الثاني، غنخلو منه شوية باش غادي نخلطو ونحركو بحال هكا. كنحسو بداك السكر دار كلشي مزيان. نردو معاه البال باش ما يكونش يكون لصق لينا ولا شي حاجة، باش يجينا زويونه تجينا مزيانه. من بعد يا البنات هنا كنديرو ديك المايزينا مع الحليب، ها هياك كنحركوها مزيان وكنكبوها داكشي ديالنا، ونبداو على التحراك ونردو البال باش ما يتحرقش لينا هادشي ولا يلصق لينا ولا والو. هانتوما باش يجينا الكوك معلك هكا. نبداو تحركوه مزيان وجيبوا شي كوك يا البنات يكون مزيت باش يجيكم زوين، راه كاين ناشف وكاين ها هو. شوفوا شفتوا باش يبداو ملي كنبغوا نكوروه يجوا لنا دوك الكويرات الثلجيه كيجينا زويونين، كتجينا معلكه وكتجينا تجمع في اليد. هانتوما هانتوما يا البنات راه شتيها نتوما بدات كتجينا مزيانه ان شاء الله الرحمن الرحيم. ديروها وتعجبكم، راه كتجي غزاله وتجي فنه. هانتوما صافي بركة عليها دابا، يجعل البركة. من بعد يا البنات كنديروا ديك المعلقة اللي هي ديال الحليب غبرة، وكنزيدوه واحد المعلقة ديال الحليب محلى، وكنحركوه في هذا الشيء مزيان. كتجي واحد الحلوة يا البنات، يا سلام ما شهيتكمش فيها، راه كتجي غزاله وان شاء الله الرحمن الرحيم ديروها وتعجبكم. وهنايا البنات كنزيدوا واحد المعلقة ديال ماء الزهر على ود، حيت نسيتها سمحوا لي، وانتم على حسب كل واحد شنو اللي بغى يدير يديرو، اللي بغى يدير الفاني، اللي بغى يدير شي حاجة يديرها، ولا النكهة ديال الحامض، ولا النكهة ديال الليمون، ولا على حسب كل واحد شنو بغى. انا درت هاد المعلقة هذه ديال ماء الزهر. راه كيجي يا البنات رائع، واللي بغى يا البنات يدير فيها من الداخل، اللي بغى يدير فيها لوزه يدير فيها لوزه، واللي بغى يدير فيها اي حاجة بغيتو تقدروا ديروها. كيجي فيه داكشي زوين، واللي بغى يديرها غير هكا بحالي انا هكا بوحدها هكا راه ماشي مشكل. دابا ان شاء الله نشوفوها في القياس اللي بغينا ناخذوها، نخويها في واحد التبصيل باش نبدا ان شاء الله نشكلها. شنو بيتي يا بالي؟ ايوا بعد ما درناهم يا البنات بردو وكورناهم بحال هكا، درنا لهم بحال هكا هاد الكرات الثلجيه بحال هكا. دابا ان شاء الله الرحمن الرحيم غادي نوري لكم كيفاش كنشدو بحال هكا. راه دابا كيتجمع لينا بحال هاد الشكل هكا، كتشدو بحال هكا، شتو هو كيتكور لكم بسهولة بحال هكا هانتوما، وكديروهم هنا، كنديروا لها بحال هكا الكوك بحال هكا بحال هكا، وكنحطوهم. وشوية راه درت فيه الشكلاط، شوية درت فيه الشكلاط، وشوية هو درت فيه الكوك. وان شاء الله الرحمن الرحيم غادي تشوفوا الطريقة في التقديم باش غادي نسالي هذا الشيء. تشوفوا ان شاء الله كي كيجي، راه كيجي البنات هائل. ها نتوما كيجي زوين. اسمحوا لينا، يعطيكم الخير. ها نتوما. هكا راه بواحد اليديده وكتصايبوه، راه ملي كيجي يدير كيجي كيتجمع ويجي زوين على هذا الشكل. ها هانتوما شفتوه كيجي بحال هكا، كتجي زوينة. وكنديرو حتى كنسالو الكويرات ديالنا كلشي بحال هكا. وشوية راه بغيت ندير فيه الشكلاط، مع ولادي كيعجبهم بالشكلاط، ندير شوية بالشكلاط. هانتوما راه غير واحد اليد كتبداو ديروه، نتوما تخلوه تيبرد شوية باش ما يضركمش في يديكم. نتوما وراه كتجي حليوه غزاله وزوينه، وكتقدموها مع شي حليوه اخرى ولا على حسب كل واحد شنو اللي كيدير. وحاجه راها حاجة ساهله وبسيطة وكتجي زوينة. هانتوما عشاق الكوك ها هما كساليناهم. ايوا ان شاء الله الرحمن الرحيم من بعد ما نسميتو انا غادي نوريكم كيفاش الطريقة النهائية. ها هما كي البنات من بعد ما سالينا الحليوات ديالنا راه كيجوا يا سلام، كيجي غزالين، وان شاء الله ديروهم ويعجبوكم، راه فنين. درت شوية بالشكلاط ودرت شوية غير الكوك هكاك. ايوا ان شاء الله الرحمن الرحيم يعجبوكم، الله يحفظكم ليا، وما تنسونيش من التشجيعات ديالكم. الله يعطيكم الخير احباباتي، الله ينوركم ليا. وحليوه راه رخيصة وزوينه، وكل شيء عندك في دارك وكل شيء موجود تبارك الله الحمد لله. ويدير بنا حاجة زوينة وبصحتكم البنات، وديروا حاجة نقية وغزاله مصيبين على يديكم. الله يحفظكم ليا بصحتكم حبيبتي، والله ينفعكم والله يعطيكم الخير. ما تنسونيش، الله ينوركم ليا. والسلام عليكم ونهاركم مبروك يا ربي.